بيش السمك؟ 6. ايش دعوه عبالي 200؟ ادري صايدين من المجاري. اريد سمكة بدون ثرب. شو اسوي لها، قص معده؟ اريد سمكة من نفرين. شنو قنفه؟ عمو ايش قد تتاخر السمكة بالشو وتجهز؟ ساعة. شنو هسه وكم رايحين تصيدون؟ يبيعون بالدين؟ بعد هاي ايش كاتب دارمي؟ هاي وين باخذ الاطفال؟ عندنا سفره. نظفها، حشيها، شويها. روح انا اكلها بمكانك. بالعافية. قد الحساب؟ 50. هاي مال بس بالعافية، البقية وين؟ عنده حرشه راوس يعطيك فريق؟ ايش تعطيني ثريب؟ السمكة تشويها لي على الفحم، لا بالفرن. لا لا لا، على الفحم، لا بالفرن. احذف لك اجابتين وتقرر؟ اريد سمكة وانت من يمك رتبها. يعني ادرجلها بس الصفاح لو شلون؟ نهايتها ب6. خل اخابر عمامي. والله بنت ماي ما طالعه باب الحوض. عمو اريد سمكة قاطعه بيض. شو تريد تقففها؟ عمو تخلي الفحمات يمك على النار. جيب لي نار، قلت لك فد مرة عمر لك. بيش السمك اليوم؟ 6. هاي بس انت وميسي سويتوها.